Goa, we are going to mosque today, and Goa is visiting a beautiful mosque where she always like to go. Let's start reciting Surah Shams. You will follow me, or I will follow you? I will follow you. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولها فوقباها صدق الله العظيم جزاء ليس لك الله العظيم. جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها وتقواها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها فقال لهم رسول الله قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها وقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها وللها فوقباها صدق الله العظيم. वॉक भी करनी है स्लोली स्लोली ऐसे ऐसे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها وللها فوقباها صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها
إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولها فوقباها. अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक माय वीडियोस. अल्लाह हाफिज़.